أزول يا سيمن وانا مرحبا سوان إلا قلت ران وقاد ديالنا ندي جديد انا ونديني ثاني تمقرات وقاد هي encourager ندير فيديوهات انا ونديني ثاني تمقرات ونديني كل حتى ويا وند كان جديد اقي الزورا كنقرن يايد سي بوس بوغ وند إكارطافن خاطر ذين وفيغثن اشكيثن ناس pourquoi pas نتبارطاجي غاكد les abonnés نو. ايوا كنا تروح ما داويم اخيرا l'avance ويا اما كفان ناغم بعد تتحرحيره ما كودي كارطافن إكارطافن كيا ونديني غجهدن اشكيثن امزوار نتويا مذمي غي تيبوبن بوغ استي l'année passée ونديني غي قيمه كني لا d'ailleurs ce que سكيون اس تاغارا c'est pour ça qu'on conseille غداوي c'est la qualité كيا كود الموديل كيا ويقاذا كيشبحن أطاس grave كنقارن كم يطلع فيديو متسجلة ويث اختيارات ومن بعد هذا ونديني كون ده نتفهم ذاكيا ذي تيزي وزو. احلى سلام لاحلى متتبعين. اليوم كولا جبت لكم تشكيله من المحافظ الراقية والرائعه والجميلة خاطرش قريب الدخول المدرسي على بها سبقت الموعد باش هكذا توجدوهم، خاطرش المحافظ خرجوا للسوق هكذا باش تشرو à l'avance كما يقولوا، تشرو بكري باش هكذا كي يدخلوا الاطفال ولا التلاميذ للمدرسة ما تقلقوش وما تحرحروش. كملوا la vidéo حتى الاخير ونقول لكم وين تلقاوهم. هنايا في تيزي وزو bien sûr اللي يسكنوا في تيزي وزو. درك نقول لكم وين تلقاوهم، نمد لكم la carte visite تاعهم ونمد لكم رقم الهاتف هكذا باش الا ضيعتوا الطريق تتصلوا بهم ويجاوبوكم بكل سهوله. مشيو ندير ثحانوت تاكي ماشي حاجة كارطافني زنوزو زنوزو كل حوايج وذاكي زنوزو كان سكيو تزمر ضغط زنوزو زنوزو la pièce mais حوايج نسنا وندير اشكيثن تطافن au même temps la qualité، c'est pour ça يدبو نكيني إكارطافناكيا وري غاونتني اكا زدت la caméra وكنا هنتويم وتختيرا إكارطافناكي تنزون ذاكي غانا ذي تيزي وزو. d'ailleurs عدا غير دينا وفيغ بوندي الحوايج شكيثت قطوط صغارسن سان فيها دينا ترحيبا au même temps اتفهم ماشي حاجة غير كعطبنا مشي دا وندني غتفهم شتيضان تفهم الحوايج البحر تفهم تي تي كاسكيضين اتفهم كلش. كيما يذكر la vidéo اشعرت نون bien اختي في bien روح ثق فيا كفونا خاطرني تمكفان صغيرة ما داوي انت كلت النظام ماني غاون كل كارطه في سيقار خير وايض لاني la crèche لاني صحاب ال lycée لاني صحاب ال CEM لاني صحاب primaire ونديني اختيارات وتساوي مسن ما مازال ان شاء الله اداوم مكتبنا يعني اتفهم المكتوب نوان. Les prix sont raisonnables اش كيث les prix نسن يالنا مشاو نديني سترحيفن طريبيا. حبيباتي كملوا الفيديو حتى الاخير باش هكذا تختاروا المحافظ اللي تناسبكم واللي تعجبكم. انا عجبوني هذا النوع شابين surtout الاطفال الصغار تاع ال primaire وهذو تاع ال CEM وال lycée كاين عندهم بزاف انواع و la qualité شابه orthopédique عندهم هذيك العفسة من اللور ما توجعش وهما خفاف ماشي ثقال خفاف بزاف خاطر surtout نخمو على ولادنا خاطرش كي يرفدوا المحافظ تكون المحفظة تكون ثقيلة والادوات ثقيلة راهم يعانيو في الظهر بزاف. الاطفال راه ظهرهم معوج على بها لازم نختاروا المحفظة الصحية والمثاليه للظهر تاعهم خاطرش كي يرفدوها surtout كي تكون المدرسة بعيدة على بها لازم نختاروا محفظة اللي تناسبهم واللي تكون اللي يرتاحوا كي يحملوها. Donc ان شاء الله يا ربي التلاميذ تاعنا يدخلوا بخير وينجحوا في قرايتهم ويفرحونا ان شاء الله وحنا نفرحوهم بالمحافظ الجميلة bien sûr. هذا كيان يق مادنا غا كارطافي ولا ونا دابوريقه هيدنا غدا في parce que نخدم la bêtise نتاع زعما la qualité تاع الفضل déjà كارطا يوزن تاع les affaires وزنن فينا تفضلوا نسن سيغما تاواج نيارو باش مساكيت. نخدم les bêtises يعني ثورا ثورا ياق ما داغ ما كارطاف يقضي كارطاف ني خفافان و même temps يسعى l'éponge نار دفير وكني ما ثبيبن surtout عندها يبعد لاكود ما ما لحونا كان عطاس مساكي ثارو نسن اثني قراح. c'est pour ça يقد تختيرهم la qualité وتختيرهم اين يهاني وراونون. Des fois نتمقو السومه، نتمقو اين اثني، اين اثني اسمك، اين اثني ستافون وين سوسو وهليك نارا. Voilà، donc ونديني اتفهم ال numéro التليفون نسن بدي ثقرا la vidéo. ان شاء الله يا ربي كل يوم يفعيني تيعجبن سكارطا اذا وندبر. هنايا نخليكم تكملوا وتشوفوا la vidéo حتى الاخر، وانتم ما تبخلونيش بال j'aime، ما تبخلونيش بال commentaire شباب. خليتكم في امان الله، الى فيديو اخر ان شاء الله. اكون جا اتويم شويه ياكل اليوم سكارطه فناكيا هو ونديني غير تثارا كنسجم تثارا les partages كل les commentaires. ها شويه ما l'adresse تحانو تاكينا numéro التليفون نسنا تفهم ذي ثقرا la vidéo. ان شاء الله la vidéo كنا عجبن، ان شاء الله استفايدين، ان شاء الله فكرة متخرصو من يدي كي كاع في كارطافني يوكي الى اسكو تاكيا. ان شاء الله راشنا غادو غاين بخير وذو غاين الصحه وذو غاين المخ نسنا دياشار ونفرح يسن وغدا وين les résultats يهان ان شاء الله. تشاركون دي لامان، تشاركون دي ثالويث على فيديو ديهتو ان شاء الله ما يبغوا حدين.